طبيب ضميره حي نصحني بيه بعد ما لفيت ودخت على الدكاترة وتعبت من كتر الأدوية. نصحني بيه في التخلص تماما من جرثومة المعدة والميكروب الحلزوني أو بكتيريا الهيليكلور. في أغلب الحالات بيستمر علاج بهذه الكبسولات لمدة 14 يوم. العبوة الواحدة من تكفي لمدة 7 أيام. في العادة ما بيتم استكمال العلاج بأدوية أخرى. تعالوا أقول لكم على تجربتي معاه والجرعة وطريقة الاستعمال، ولكن في البداية لو انتوا أول مرة تشاهدوني وتشوفوا القناة فبرحب بيكم. تاج على راسي ان انتوا تشتركوا بالضغط على الزر الأحمر الموجود أسفل الفيديو وتفعيل علامة التنبيهات على الكل عشان يجيلكم إشعار بكل الفيديوهات الجديدة لما تنزل وتكونوا أول ناس بتتفرج عليها. عندك أي سؤال أو استفسار أو محتاجين أكلمك عن أي منتج أو ريفيو اكتبولي حاضر في التعليقات وإن شاء الله هعملك عنه حلقة مخصوصة. أولا بالنسبة للجرعة وطريقة استعمال بيتك كير، أولا لازم ان انتي تتناولي الدواء عن طريق ان هو بيتم تشخيص الإصابة بجرثومة المعدة أو الميكروب الحلزوني بشكل دقيق وسليم. إجراء التحليل ده بيكون عن طريق تحليل البراز أو التنفس. تاني حاجة في بعض الحالات اللي بتعاني من التهابات شديدة في جدار المعدة أو أعراض شديدة بتخلي ان استعمال الكبسولات دي صعب نظرا لاحتوائه على 3 أدوية مواد فعالة، فممكن يزود معاك الالتهابات. فعشان كده بينصح في الحالات دي في البدء في تناول أدوية عشان تحسن الأول حالة جدار المعدة وبعدين نبدأ نستخدم هذه الكبسولات. وبرغم ان الكبسولات دي جابت معايا نتائج هايلة جدا جدا جدا، ولكن منصحش ابدا باستعمال الكبسولات من تلقاء نفسك. ولازم تتناوليها بناء على وصفة الطبيب المختص، لانه هو اللي هيبدأ يقيم حالتك وهيبدأ يعملك تقرير العلاج السليم وهيديكي الكبسولات والجرعات على حسب حالتك او المرحلة اللي انت وصلت لها. تالت حاجة عايزة اقولها لكم ان في بعض الافراد عندهم حساسية من مكونات الكبسولات. في الحالة دي بيظهر عليهم بعض اعراض التحسس بعد تناول اول جرعة او تاني جرعة على الاكتر. بتظهر اعراض دي على شكل ظهور طفح جلدي، صعوبة في النفس، تورم في الوجه او اللسان او الشفايف. في الحالة دي نتوقف عن استعماله ونراجع الطبيب لانه اكيد هيعيد تقييم حالتك وهيوصف لك طبيب اخر. رابع حاجة عايزة اقولها لكم ان لازم ونلتزم بالجرعة جدا خصوصا في الكبسولات دي والمدة اللي بيحددها لك الطبيب، وحاولي قدر المستطاع ان انت تظبطي منبه او ساعة على اساس تاخدي الدواء كل يوم في نفس التوقيت، لان ده هيساعدك في عملية الشفاء بشكل كبير جدا وتكملي الجرعة للآخر حتى لو ما حسيتيش بتحسن. خامس حاجة انتي في الغالب هتحتاجي حوالي 2 عبوة، والكمية دي هتكفيكي حوالي 14 يوم. وبعد تناوله بأسبوعين لشهر وتخلصيه تماما الطبيب هيحاول ان هو يطلب منك ان انتي تحللي ميكروب حلزوني او جرثومة المعدة علشان يتأكد ان هو انتهى منها، سواء بقى عن تحليل البراز او اختبار النفس. وبيقال ان اختبار النفس ادق بكتير من التحليل البراز. بالنسبة للجرعة في طريقتين لعلاج جرثومة المعدة باستعمال الكبسولات. اول حاجة في اللي هي طريقة العلاج الثلاثي، ده بتستخدمي له عن طريق كورس واحد قبل الفطار بساعة وكورس واحد قبل العشاء بساعة. يفضل تناول كورس واحد كل 12 ساعة ويكون لازم قبل الأكل ولمدة 14 يوم. الطريقة التانية اللي هو العلاج التتابعي، انك بتاخدي كبسولات اسمها أوميبازول 20 ملي جرام، بتاخديها مرتين يوميا قبل الفطار بساعة وقبل العشاء بساعة.
وحاجة تانية اللي هي الايموكسيسلين 1 جرام حبة كل 12 ساعة قبل الأكل بساعة أو بعد الأكل بساعتين. بيتم أخذ الدواء ده لمدة 5 أيام، وبعد 5 أيام بتبدأ جرعتك من الكبسولات بيبيتك كير بجرعة قرص واحد قبل الفطور بساعة وقرص واحد قبل العشاء بساعة، وبتخديم كل 12 ساعة. يعني بيكون إجمالي مدة العلاج حوالي 10 أيام. طبعا أنا مش طبيبة أو مش يعني صيدلانية، ولكن أنا كنت مريضة بجرثومة المعدة، فبحكولكم عن تجربتي معاه وايه اللي حصل معايا. الحالة بتختلف من شخص لآخر، فعشان كده بنصحك ولتالت مرة بلاش انك تستعملي الكبسولات من تلقاء نفسك علشان ما يحصلش اي اثار جانبية، وكمان لان الكبسولات دي بتكون تقيلة شوية فممكن تسبب لك مشاكل لو اخدتيها بدون وعي. في اغلب الحالات بتقتصر الاعراض الجانبية للدواء ده على الشعور بالمغص غممان النفس، وفي العادة ما بتختفي الاعراض مع الاستمرار في العلاج. احيانا بيتسبب في الاسهال نظرا لاحتوائه على مضاد حيوي، وممكن يحسسك بطعم معدني او صداع او طفح جلدي خفيف، ولكن كل دي اعراض خفيفة في اغلب الحالات ما يستدعيش ان انت توقفي العلاج منك لنفسك. في بعض الحالات بتطلب علاج التهابات جدارة المعدة اولا لمدة ممكن تصل لشهرين، وفي بعض الحالات بنهدي وبنهيئ المعدة والاثنى عشر عشان نستقبل العلاج الثلاثي الموجود في الكبسولات، وبعدها بنبدأ نحسن قدرة المريض على احتمال الدواء ده، وفي نفس الوقت نقلل امكانية حدوث الاعراض الجانبية. وزي ما قلت لكم في بداية حلقة اليوم ان انا استعملت حاجات كتيرة قوي علشان اقضي على جرثومة المعدة او الميكروب الحلزوني، بما فيهم كبسولات اسمها تربو كلار والهيليكلور. طب ايه الافضل؟ هل افضل بيبي تك كير او هيليكلور ولا تربو كلار؟ بيبي تك كير وتربو كلار دي ادوية بتحتوي على نفس مكونات البيبي تك كير، ولكن تركيز بعض المكونات الفعالة ممكن يختلف من دواء لآخر، وبناء على ذلك بيعتبر التربو كلار افضل من بيبي تك كير ومن بيبي تك كير لعلاج جرثومة المعدة. ومع ذلك كل حاجة ليها خصوصيتها، فعشان كده الطبيب وحده هو اللي بيحدد لك ايه اللي يناسب لحالتك الصحية. هل عندك التهابات شديدة في جدار المعدة؟ مش عندك؟ هل عندك مشاكل اخرى صحية ولا لا؟ بتاخدي علاجات ممكن تأثر على الدواء وتأثيره، فعشان كده بنصحك بزيارة الطبيب. في نهاية حلقة اليوم حبايبي اتمنى منكم ان انتوا تحطوا لي لايكات كتير عشان تشجعوني استمر، وفضلا وليس امرا اشتراك في القناة وتشيروا الفيديو لكل اصحابكم ولكل حبايبكم عشان هم كمان يستفادوا. ولو انت عندك جروب على الفيسبوك او مشتركة في جروبات انشري فيها الفيديو. اشوفكم حبايبي ان شاء الله على خير وصحة وسعادة.